متابعي راديو أهلا بكم مجددا في الموجز الإخباري لنهار اليوم. أوضحت الشركة الوطنية للنقل بالسكك الحديدية في بيان لها اليوم الأربعاء أن لقاء أن لقاء جمع إدارة الشركة مع ممثلي سائقي القطارات الذين دخلوا في إضراب أمس الثلاثاء بسبب ظروف العمل الصعبة حسب قول السائقين، أين تم الاستماع إلى الانشغالات المطروحة من طرفهم. وكشفت المؤسسة عن إطلاق أشغال استعجالية على مستوى بعض الخطوط المتضررة من أجل إصلاحها ووضع الهياكل القاعدية والإشارات الضوئية. وتجدر الإشارة أن سائقي القطارات استأنفوا العمل بعد انتهاء الاجتماع الذي جمعهم مع الإدارة. سجلت وزارة الصحة أمس الثلاثاء ارتفاعا في عدد الإصابات بكورونا في الجزائر، حيث كشفت عن تسجيل 94 إصابات جديدة بالفيروس خلال ال 24 ساعة الأخيرة، وأربعة متواجدون في العناية المركزة. أجلت محكمة القطب الجزائي المتخصص في قضايا الفساد المالية والاقتصادية بسيدي محمد ملف قضية والي ولاية سكيكدا السابق بالحسين إلى تاريخ 10 أوت المقبل. المتابع في قضية الفساد جديدة تتعلق بإبرامه صفقات مخالفة للقانون على مستوى مصالح بلدية سكيكدا من خلال إبرامه عقد اتفاقية مع منحه صفقة اقتناء أعمدة ومختلف مستلزمات الطرق بطريقة غير قانونية لفائدة أحد المستثمرين، وجاء سبب التأجيل بطلب من هيئة الدفاع. فيما يخص الأخبار الدولية، دعت أحزاب سياسية كاميرونية الاثنين الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون إلى الاعتراف بجرائم فرنسا الاستعمارية بالتزامن مع زيارته للكاميرون، حيث سيلتقي نظيره بول بيا في جولة ستقوده أيضا إلى بنين وغينيا بيساو. وقال عضو من الحركة الإفريقية من أجل الاستقلال الجديد والديمقراطية إنه ينبغي عرض جميع جرائم فرنسا على الطاولة وتسويتها بشكل نهائي. لمتابعة بقية البرامج ادخلوا على موقع راديو ان أو على مغرب إيماجون أو بالاشتراك على قناتنا باليوتيوب. نهاية الموجز الإخباري، شكرا على حسن المتابعة والإصغاء، سلام.